السلام عليكم. في الفيديو هذا باش نشوفوا لي تاكي دو تابولاسيون في الوورد. اول حاجه باش نشوفوها شنو لوتيليزاسيون نتاع لي تاكي دو تابولاسيون، شنو هما لي تيب تاع لي تاكي دو تابولاسيون، وكيفاش نجمو نعمل كونستركسيون تاع فورمولير تاكي دو تابولاسيون، ومن بعد ما نكملوا لوتيليزاسيون نتاعهم كيفاش نعملوا لهم سوبريسيون. اول حاجه تاكي دو تابولاسيون شوفوا كيما ليكزامبل هذا هو ليليمون تاع الوورد اللي عاونا باش نعملو alignement نتاع دي بارتي دو كونتوني selon les besoins تاعنا. كيما نشوفو لهنا عندنا ان اورديناتور، اون امبريمونت، ان سكانير، الكلهم الينيي. ليكزامبل الثاني نجم نستعمل فيه لي تاكي دو تابولاسيون هما لي فورمولير. كيما نراو لهنا عندنا فورمولير متكون من دي شون كيما نو، برينون، اج، تليفون، ايميل و ادريس، اللي ياخدو اللي لي شون كلهم يبداو في نفس لالينيومون. كيما نو تحت بالضبط برينون، كيما تحت بالضبط تليفون، كيما برينون تحت بالضبط ايميل. نلقاو لهنا زاد ادريس في نفس لالينيومون مع نو و تليفون. بالطريقه هذيا نجمو نعمل كونستركسيون تاع فورمولير يكون الكل الينيي. واللي ياخدو زاد حاجه اخرى لهنا اللي لي سباس اونتر لي شون. كيما نشوفو لي سباس اونتر لي شون لهنا rempli par des pointillés. العملية هذيا بالطبيعة مصارتش مانيوالمون، مانا مجيناش حطينا لهنا نو وحطينا دي بوان سوكسيسيف ومن بعد حطينا برينون كيف حطينا دي بوان سوكسيسيف، مي صارت غراس او تاكي دي تابولاسيون. باش نشوفو توا لي تيب تاع لي تاكي دو تابولاسيون، خاطر لي تاكي دو تابولاسيون عندهم بليزيور تيب. لي تيب لي بلوز امبورطون تاع لي تاكي دو تابولاسيون هما لي تابولاسيون ا غوش، les tabulations à droite et les tabulations centrées. عندنا هنا كلمة بونجور وكل مرة حطيناها في تيب دو تاكي وإلا في تيب دو تابولاسيون. المرة الأولى عملنا تابولاسيون à gauche. شو معناها تابولاسيون à gauche؟ الكتيبة باش تبدا ألينيي à gauche وتمشي vers la droite. كيما نشوفو لهنا نلاحظو اللي عندنا تابولاسيون à gauche، ديجا كي نحطو الكورسور على التابولاسيون يعطينا التيب نتاعها. نلاحظو اللي تبدا الكتيبة ألينيي à gauche ومن بعد تمشي vers la droite. في الاكزامبل الثاني حطينا تابولاسيون سونتري، هذا التيب نتاعها. ديجا كي نحطو كالعادة لهنا الكورسور يعطينا اوتوماتيكمون شنو هو التيب تاع التابولاسيون. التابولاسيون لهنا سونتري، اللي ياخدو اللي الكونتوني تكستويل اللي عندنا اللي هو بونجور باش يكون سونتري مع التاكي اللي حطيناه. نتعداو للاكزامبل الثالث اللي هو التابولاسيون ا دروات. ديجا لهنا كي نحطو التابولاسيون يقولنا راهي ا دروات، تابولاسيون دروات، اللي ياخدو اللي الكتيبة باش تكون الينيي ا دروات ومرة هذه تمشي فيغ لا غوش. باش نشوفو توا كيفاش نعملو الكونستركسيون تاع لي تاكي دو تابولاسيون بار اكزامبل في فورمولير كيما الفورمولير اللي عندنا هذا. اللي ياخدو لهنا عندنا شون فيه نو، من بعد دي بوان سوكسيسيف، من بعد عندنا برينون، من بعد كيف دي بوان سوكسيسيف، ومن بعد اج وكيف دي بوان سوكسيسيف. باش نبداو ايتاب بار ايتاب. اول حاجه باش نحطو اول شون عندنا، الشون اللي عندنا هذا اسمه نو. من بعد نجيو نختارو قداش نحبو لهنا عندنا من اسباس فارغ باش نخليوه اغومبليغ. نجيو بار اكزامبل في بوزيسيون سي وباش نعملو لانسيرسيون تاع تاكي دو تابولاسيون. لازم نبدا عارف التيب تاع تاكي دو تابولاسيون اللي باش نخدم بيه اللي هو لهنا تابولاسيون ا غوش. جوست باش نعمل لانسيرسيون تاع التاكي نجي في الراجل اللي عندي لهنا ونختار لومبلاسمون وجوست نعمل كليك، اوتوماتيكمون تصير لانسيرسيون تاع تاكي دو تابولاسيون. كيفاش نمشيلو تاع تاكي دو تابولاسيون هذا؟ ما عادش نمشي بالاسباس باش نتحرك، اما ننزع البوطون تاب. جوست ننزع البوطون تاب اللي ياخدو اللي اوتوماتيكمون الكورسور يجيني تحت لومبلاسمون تاع تاكي دو تابولاسيون اللي حطيتو. باش نحط توا الشون الثاني اللي هو برينون. وكيف باش نشوف قداش نحب نخلي اسباس اغومبليغ ونجي كيف في نفس لومبلاسمون الثاني ونحط التاكي دو تابولاسيون. بار اكزامبل باش نجي لهنا في ال 14 وباش نحط تاكي دو تابولاسيون وكيف ننزع البوطون تاب.
نلقى روحي اوتوماتيكمون تحت التاكي اللي حطيته. نحط اسم الشغل اللي نستحقو لهنا، وكيف كيف نختار قداش باش نخلي لو اسباس رامبليغ، ونحط تاكي دو تابولاسيون اخر. حطيت تاكي دو تابولاسيون، كالعادة ننزل بوطون تاب باش نمشيلو، وبالطريقة هذا عملت الكونستركسيون تاع لي تاكي اللي نستحق. شنو المشكل اللي قاعد توا؟ هو الغومبليساج نتاع لي فيد هذوما. كيفاه باش يصير هاك الغومبليساج؟ بطريقة حيث نحط لي بوان دو سكسيسيون اللي حاجتي به. باش نعمر هاك الفراغات اللي موجودة ما بين لي شون، il suffit نمشي للتاكي من لي تاكي اللي موجودين عندي ونعمل عليه دوبل كليك. اللاحظ اللي يخرج لي الانترفاس هذايا. الانترفاس هذايا شنو الرول نتاعو؟ باش يقول لي قداش عندي من تاكي دو تابولاسيون وشنو هما لي زومبلاسمون تاع كل تاكي. معناها لهنا قال لي راه عندنا تاكي دو تابولاسيون في البوزيسيون 6 سنتيمتر، وتاكي دو تابولاسيون في البوزيسيون 14 سنتيمتر، وتاكي دو تابولاسيون في البوزيسيون 15.5 سنتيمتر. نجي انا لومبلاسمون الاولاني اللي هو في 6 سنتيمتر، نكليك عليه. بالطبع ديجا هو كليكي باغ ديفو الاولاني، ونجي لهنا في لي بوين دو سويت نحط التيب نتاع لي بوانتي اللي نحب نعمر بهم مكان الفيد هذاك. باش نحط باغ اكزومبل التيب 2 ونحط له ديفينير. من بعد كيف نمشي لل 14 ونحط له التيب تاع لي بوين دو سويت اللي حاجتي بهم ونحط له ديفينير، ونمشي لل 15.5 ونحط له التيب تاع لي بوين دو سويت اللي حاجتي بهم ونحط له ديفينير. جوست من بعد ننزل اوكي، نلقى اوتوماتيكمون لي فيد اللي موجودين ما بين لي شون تعمروا بالتيب تاع لي بوين دو سويت اللي انا اخترته. لافونتاج تاع العمليه شنو؟ كانوا كي نهبط للليني اللي بعده il suffit par exemple باش نحط انا تيلي فون، جوست ننزل على التاب اوتوماتيكمون يهزني نفس البوزيسيونمون نتاع برينون في اللين اللي قبله، ويعمر هاك الفراغات بنفس التيب نتاع لي بوين دو سويت اللي عمرت بهم اللين اللي قبله. باش نحط من بعد ايميل، كيف المرة هذه ايميل باش ننزل على تاب. المرة الأولى باش يهزني البوزيسيون سويفونت نتاع تاكي، والنزلة الثانية على التاب باش تهزني للبوزيسيون الاخرانية نتاع لي تاكي اللي عندي. نرجع لليني باش نحط توا ادغيس، باش نعمل كليك الاولى باش تهزني البوزيسيون الاولى نتاع لي تاكي، الكليك الثاني باش تهزني البوزيسيون الثانية، والكليك الثالثة باش تهزني البوزيسيون الثالثة. وبالطريقة هذيا نعمل الغومبليساج نتاع لي فيد اللي عندي. سوبوزون انا توا رجعت لليني اللي بعده، اما نستحق ميثود جديدة نتاع لي تاكي والا اورغانيزاسيون جديدة للي تاكي اللي عندي. بالطبيعة في الحالة هذه ايش لازم نعمل؟ لازم نمشي للي تاكي اللي ديجا حطيتهم ونفسخهم باش ما يعملوليش بيرتورباسيون في الكونستركسيون الجديدة اللي باش نعملها. كيفاش تصير سوبريسيون تاع لي تاكي اللي عندي؟ جوست التاكي اللي معاش نستحقو نجي من لوطا نحط لو كورسور ونهبطو فيغ لو با. كيف نمشي للثاني نهبطو فيغ لو با، وكيف الثالث نهبطو فيغ لو با. نرجعو تاو للإكران دو سيزي. كي ننزل تاو تاب كيما نلاحظو معادش يهزني للبوزيسيونمون تاع لي تاكي اللي عندي. هذا لي شوز لي بلوز امبورطون في لي تاكي دو تابولاسيون. شفنا الرول نتاعهم، لي كا دوتيليزاسيون، الكونستركسيون تاعهم كيفاه تصير، اي لا سوبريسيون دي تاكي دو تابولاسيون.